فاحتمل السيل زبدا رابيا أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا فسالت أودية بقدرها زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل تا को मोटा पढ़े والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء جفاء जुफा बेटे हमजा साकिन हो तो तब उसको झटके से पढ़ते हैं जुफा ये दो तनवीन है वक्त में इसको अलिफ से तब्दील करते हैं जुफा हाँ अगर मिलाकर पढ़ना है तो फिर यूं पढ़ो فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض وأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس ويمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به
أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم. أولئك لهم الحساب سوء बेटे हमजा के ऊपर पेश है أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم. أولئك لهم الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. صدق الله العظيم.